يعني انت مين بقى يا حلوه يا اموره؟ انت مين؟ افندم. فندم ايه؟ مين من العيال ولاد اخويا اللي جايبك هنا؟ ولا كلهم مع بعض جايبينك هنا ليه؟ قولي لي يا اختي انت هنا ليه؟ ايه اللي بتقوليه ده؟ انا ما اسمحلكيش. تسمحي ايه وما تسمحيش ايه؟ وانا لسه هسمح لك في ايه؟ ايه يا زينب؟ ايه يا زينب؟ ايه يا زينب؟ في ايه؟ انت يا حسن؟ انا ايه؟ يا حسن بترتكب الرذيله في بيتك يا حسن؟ ده انا قلت العيال الصغيره اللي زينب عملوها. انت فاهمه غلط. لا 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 لا، انا بفهم كويس قوي يا حسن. جايب الست دي هنا ليه؟ ولا فهمت. هي دي اللي اسمها ام مازن اللي بتقولي عليها انها بتنظف لك البيت؟ قولي لي بقى، مازن عارف؟ قولي لي بصراحه. يا زينب سيبيني اتكلم. اتفضل يا حسن، قول انت. المهندسه ناديه رئيسه مجلس اداره الشركه اللي انا شغال فيها.